هل ممكن أتعلم إنجليزي بأكسنت أمريكي أو بريطاني؟ كتير مننا بيسأل السؤال ده، والإجابة عليه هي ولأ. هتقولوا طب ليه الإجابة المحيرة دي دلوقتي؟ أقول لكم هي ولا إجابة محيرة ولا حاجة، لكن في شوية أسباب ورا ده. كملوا الفيديو للآخر عشان تفهموها. دلوقتي لو حد جه يقول لي إنه عايز ياخد كورس إنجليزي ويتعلم فيه أكسنت بريطاني، أقول له جميل، بس عايز أنهي واحدة فيهم؟ الكوكني ولا السكاوس ولا أنهي بالظبط؟ هتقول لي طب سيبنا من ده، أنا عايز أتعلم إنجليزي بأمريكان أكسنت. أقول لك تمام، عايز برضه انهي اكسنت فيهم؟ تكساس ولا نيويورك ولا انهي واحده؟ هتقول لي دلوقتي طب ليه التعقيد ده كله؟ هقول لك هو مش تعقيد ولا حاجه، بس لازم تفهم ان اللغه الواحده بيكون فيها اكسنتس او لهجات كتير، ودي بتاثر على طريقه النطق وبتكون مختلفه من منطقه للتانيه في البلد الواحده. وزود على ده ان في حاجه برضه اسمها الدايلكت او لكنه، ودي بتخلي ان كل منطقه في البلد الواحده اللي بيكون ليها الكلمات والتعبير الخاصه بيها، واللي بتختلف من منطقه للتانيه. عندك مثلا اللهجه المصري من اللغه العربيه، اللي من القاهره بيكون له لهجه ولكنه غير اللي من اسوان، غير اللي من اسكندريه، وهكذا. قيس على ده بقى كل اللغات الموجودة في العالم بما في ده الإنجليزي. عشان تتعلم إنجليزي أو أي لغة بلهجة ولكنة معينين، لازم يتوفر عندك شرطين. أول شرط هو إنك تكون عايش في منطقة بيتكلموا فيها باللهجة واللكنة اللي أنت عايز تتعلمها، أو إنك تكون في مكان تعرضك ليهم فيه بيكون بشكل كبير لو أنت عايش في بلد مش بيتكلموا فيه بيها. والشرط التاني هو إن ده يحصل قبل ما تبدأ مرحلة البلوغ. السبب ورا ده هو إن العلم بيقول لنا إن إحنا عندنا حاجة اسمها مخارج حروف. مخارج الحروف دي بتفضل تتشكل وبتكون مرنة لحد سن معين، وبمجرد وصولنا للسن ده مخارج الحروف دي بتثبت على وضع معين بيكون صعب إنها تتغير منه. سنة 1967 طرح العالم إيريك لينبرج نظرية سماها Critical Period Hypothesis، واللي بتنص على إن اكتساب وتعلم أي لغة أجنبية زي الإنجليزي والوصول لمستوى زي النيتيف سبيكرز بما في ده الأكسنت والدايلكت بيكون سهل جدا لحد سن معين وهو مرحلة البلوغ، واللي بيكون عند اغلب الناس بين سن ال 12 وال 13 سنه. وده بيكون لاسباب كتير، من ضمنهم ان مخارج الحروف عند الفرد بتكون لسه مرنه ويسهل تشكيلها، وانها تتعود تطلع اصوات مش موجوده في اللغه الام. وان من بعد بدء مرحله البلوغ مهارات الواحد على اكتساب وتعلم اي لغه بما في ده الاكسنت والدايلكت بتقل تماما وبتكون صعبه او مستحيله. لكن زي أي تجربة بيكون في تفاصيل ما ظهرتش للباحث وقت التجربة نفسها، أو هي تفاصيل هو ما كانش مستهدفها بتجربة، ومن هنا جت تجربة جديدة وطلعوا منها بتعديل على نظرية لينبرج الأصلية سموها Sensitive Period Hypothesis، واللي دعمها وأكدها باحثين كتير زي بيرتسون سنة 1999 ومايبري ولوك سنة 2003. والنظرية دي بتقول إن تعلم واكتساب أي لغة بما فيها الأكسنت مش بيكون مستحيل، لكن مجرد ما بتبدأ مرحلة البلوغ قدرتك على اكتساب اللغة بتقل بالتدريج واحدة واحدة. بالإضافة لده النظرية دي برضه بتقول إن القدرة على تعلم واكتساب اللغة بتقل بشكل مختلف من فرد للتاني، وده لأن في عوامل خارجية بتأثر على الحوار ده. طب هل ده معناه إن أنا لو سني 25 أو 30 سنة إني هتعلم اللغة بصعوبة شديدة؟ لا طبعا، لأن النظريات دي بتركز على إنك تتعلم وتكتسب اللغة كأنك نيتيف سبيكر بالظبط. أنت ممكن تتعلم اللغة وتتقن استخدامها بشكل كويس جدا، لكن هتلاقي شوية حاجات تأثير اللغة الأم ظاهر عليها بشكل أو بآخر، ومن ضمن الحاجات دي هي الأكسنت. وده مش عيب ولا غلط، ومع ذلك بيكون في حالات نادرة لا تتجاوز ال 5% من سكان العالم بيقدروا يتعلموا أي لغة هم عايزينها بأي أكسنت وبأي دايلكت. بس المهم نعرف إن الناس دي استثناء للقاعدة مش الأساس. أنت نفسك ممكن تلاقي إنك بتقلد جملة وتقولها بالأكسنت بتاعتها وبشكل مظبوط، بس لو فكرت فيها شوية هتلاقي إنك دايما مركز على كل كلمة بتقولها، وإنك شادد على نفسك وأنت بتتكلم، فبالتالي مش هيبان طريقة كلامك إنك بتقول الحاجة بشكل طبيعي أو تلقائي، في حين إنك لو اتكلمت بالأكسنت الطبيعية بتاعتك هيكون كلامك طبيعي تلقائي وأسرع. المهم لما تتعلم أي لغة هو إنك تتكلم بشكل واضح ومفهوم، استخدامك للكلمات والقواعد والتعبير يكون بشكل صحيح، والنطق بتاعك يكون واضح وسليم. ودي كانت أول حلقة من سلسلة افهم تعلم اللغة صح. لو حبينا نتكلم عن موضوع معين سيبوا لنا كومنت بيه وهنتكلم عنه في واحد من فيديوهاتنا اللي جاية. مع السلامة.